السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة وصفات وأفكار امرأة عاملة. اليوم درت معكم الشوربة vermicelle ولا دويدة ولا الشعيرية بطريقة سريعة. بسم الله. جبت طنجرة ديالي، حطيت فيها morceau اللي كتب ربي تاع الدجاج مع شوية سمن، شوية زيت، بصل، حبة بصل مليحة، الخضرة درت قرعة، زرودية، بطاطا، نص حبة نص حبة قطعتهم صغار، الحشيش bien sûr تحب الحشيش، مغرف طماطم مصبرة، و les épices ملح، فلفل كحل، فلفل عكري، زنجبيل، راس الحانوت وشوية قرفه. كي تقلات القدرة ديالي درت لها حبه طوماطيش ربيتها في رقيق، حبه يعني مليحة وفيها الماء. ومن بعد مرقنا بالماء سخون. كي تقلات الطنجره مليح، ضربه وحده مرقت بالماء سخون، غلقت عليها وخليتها طيب واحد نقولوا حتى ل 10 minutes هكذاك. هنا راني نحمص شوية في الشعيريه في ال vermicelle، تزيد البنه ثاني، وكي تبات ما تجيناش ما تتعجنش. درت الحميصه طايبه كانت عندي، لهنايا زدت نعناع bien sûr، لحت الشعيريه تاعي، ربيطه حشيش، حبيبه حار، ولهنا نقعدو نحركو نقصو شوية النار. voilà، هاي لي كي وجدت جات بنينه والقيمة سخونه، راهم جايين ليامات باردين رمضان، يعني الشريبه هذه معروفة ويحبوها يعني الناس، خاصة يعني في الشتاء والبرد، تسلك تسلك كما نقولوا. نزيدوا لها شوية من الفوق الحشيش ومع القارص، عصره قارص. جربوها بطريقتي، طريقتي سريعه. شاركوا في القناة والى اللقاء.